أنا الدكتور عزيز غالي، معتقل لدى السلطات الإسرائيلية. يتم اختطافي من المياه الدولية أو من مكان ليس له من حق. أعتقد أن حسب القانون الدولي ليس من حقهم اعتقالي أو توقيفي. أنا أيوب حبراوي من المغرب. إذا وصلكم هذا الفيديو فيعني أن قوات الاحتلال الصهيوني قد اعتقلتني. أطلب من حكومة بلدي ومن شعب الضغط من أجل إطلاق سراحي وإعادتي إلى بلدي. أنا الدكتور عزيز غالي. إذن بسم الله والصلاة والسلام الأتمان والأكملان على رسول الله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وطن لا نحميه لا نستحق العيش فيه. لطالما هذه الكلمة أو هذه الجملة كتنال الإعجاب ديال مجموعة من المتابعين والمتابعات ديال قناة أناليز، وهي واجب وطني هو اللي كيحتم علينا اليوم أننا نوقفوا مع الوطن ديالنا. ماشي كنمنوا على الوطن ديالنا، الوطن ديالنا هو الأم، هو الصدر، هو السند. إلا أنه اليوم ضروري أننا نكشفوا الأكاذيب والنفاق والزور ديال من يريدون سوءا بهذا الوطن، من يريدون أن يحترق الوطن. نموذج انتشر انتشار النار في الهشيم، هذا الفيديو اللي شفتوا الآن، وهو خبر اختطاف أو اعتقال عزيز الرخيص وهذاك الأرعن اللي معاه. غادي نبين لكم وبالدليل القاطع وبالتحليل المدقق أن هذا الفيديو وهذا الخبر فقط هو كذب، كذب في كذب، من أجل الزيادة في الاحتقان ديال الشارع المغربي. كيف ما ذكر هذاك الأرعن اللي معاه، قال بأنه خاص الشعب المغربي يضغط من أجل التحرير ديالنا. كيشوفوا أن الشارع المغربي متوتر، أن الشارع المغربي يعني يحتقن، كاين احتقان على مستوى كبير ومستوى واسع، وهاد الناس مازال كيزيدوا باغيين الاحتقان يطلعوا كيقول لك الشعب المغربي يضغط من أجل واحد الكذبة مفبركة، من أجل يعني الضرر بهذا الوطن، من أجل الإساءة لهذا الوطن، من أجل أن يحترق الوطن. كيف ما كتلاحظوا أن الفيديو مسجل وبدقة عالية، مسجل بطريقة احترافية، إضاءة احترافية، مسجل في مكان نظيف جدا، فندق ربما 5 نجوم، ويفي عالي الجودة، البارتاج كيف ما كتلاحظوا. بعض غيقول لي لا، ولكن راه هذاك الأرعن الآخر قال لك في حالة ما إذا شفتوا هذا الفيديو فإحنا راه غادي نكونوا تعتقلنا، على أساس أن هذاك الفيديو راه مسجل قبل الاعتقال. إذا أنت سي أناليز كتقول لنا بأنه راه مسجلوا في مكان نقي، راه هذاك الأرعن كيأكد أنهم مسجلين قبل ما يتعتقلوا، وفي حالة ما إلا شفتوا هذا الفيديو هذا راه هما غيكونوا رهن الاعتقال. واخا حتى لهنا مزيان، على أساس كاين واحد لوبسيون، كاين واحد الوظيفة أنك بإمكانك برمجة واحد الفيديو أنه يقوم بالبث الأوتوماتيكي تلقائيا في واحد التوقيت اللي نتايا كتحددوا ليه. في حالة ما إذا أنت ما وقفتيش البث في هذاك التوقيت، يعني أنك أنت راه ما كاينش، ما حاضرش حدا الهاتف ديالك، وبالتالي أنت راك راه الاعتقال. داك الشيء علاش الفيديو تبث بطريقة أوتوماتيكية. هذه المسألة واضحة وحنا كلنا كنعرفوها. لكن عزيز الرخيص كيكذب هذا الأرعن، قال لي اسكت يا الكذاب لعنة الله عليك. علاش؟ لأن عزيز الرخيص كيوصف الطريقة كيفاش تم الاعتقال ديالو، أنه تختطف وتعتقل في المياه الإقليمية أو الدولية أو القوانين الدولية كيف ما كيقول هو، على أساس هو كيعرف جميع القوانين اللي في المجرة واللي في الكون كامل. عزيز الرخيص كيوصف الطريقة كيفاش تم الاعتقال ديالو. إذن الفيديو ديال عزيز الرخيص راه مسجل بعد الاعتقال، مسجل في المعتقل، مسجل في السجن. أنا باغي منطق. الآخر كيقول لهم راه حنا إلا شفتوا هذا الفيديو هذاك يعني أنه تم الاعتقال ديالنا، على أساس أن الفيديو راه مسجل وحاطينه، ولا تعتقلوا راه البث غادي الفيديو غادي يتبث بطريقة أوتوماتيكية. عزيز الرخيص كيقول أنه ها كيفاش اعتقلوني، وها كيفاش شدوني، وها علاش شدوني، وها الأمور كيعطي أدق التفاصيل ديال الاعتقال ديالو، كيعطي أدق التفاصيل ديال الاعتقال ديالو. إذن الفيديو مسجل في المعتقل، هذاك المعتقل زوين اللي فندق 5 نجوم، والكليماتيزور خدام، والويفي خدام مزيان، والبارطاج خدام مزيان. هذاك هو المعتقل. إذن واش لاحظتوا أن هاد الناس كيكذبوا، هاد الناس يريدون سوءا بهذا الوطن، هاد الناس دائما كيروجوا الأكاذيب من أجل الإساءة لهذا الوطن.
لطالما طالبنا عزيز الرخيص وحميد الهدماوي اللي كانوا روجوا لهذيك الاشاعه ديال الدم الملوث وداروا هذيك الشوهه ديال الدم الملوث. شي واحد غيقول لي علاش دابا تكلمتي على الدم الملوث؟ بغينا نعرفوا المآل ديال الشكايه ديال هذيك البهرجه ديال الدم الملوث. علاش؟ لان هذيك كانت مصيبه عظمى جاءت قبل او قبيل زلزال ديال الحوز. وإبان الزلزال ديال الحوز الناس كانت محتاجه الدم. خصكم تعرفوا بان هذيك الاشاعه ديال الدم الملوث يعني مجموعه من الناس، مجموعه من المغاربه اللي كانوا يسمعوا الدم الملوث راه ما مشاوش، ما بقاوش كيمشيو لمراكز تحاقن الدم، ما بقاوش كيمشيو لي سونتر دو ترانسفيزيون سانغان باش يعطيو الدم وباش يتبرعوا بالدم. وبالتالي وقع واحد الخصاص كبير في الماده الحيويه اللي هي الدم. وملي جا الزلزال ديال الحوز الناس اللي خاصها الدم ما لقاتش الدم. علاش؟ حيت عزيز الرخيص وحميد الهدماوي بغاو يجيبوا الفيوز وبغاو يديروا الشو وبغاو يطلعوا تراند، داروا اشاعه ديال الدم الملوث. حنا بغينا نعرفوا غير المآل ديال هذيك الشكايه ديال الدم الملوث، وحنا كلنا عارفين بانها تفاعلات واستمعوا لعزيز الرخيص. بغينا نعرفوا لانه مجموعه من الناس تضروا، كاين بعض الناس ماتوا ما لقاوش الدم، وهاد الناس لا حياه لمن تبالي. اذا الاخوه الكرام الله يجازيكم بخير، حنا دابا كنبينوا بان هاد الناس كيكذبوا. واللي غادي يجي ويقول لي لا راه عزيز الرخيص راه راجل عليك، راه غنعطيك الدليل بانه فعلا كما كتقول انت ربما راجل عليك. انا راه عندي الدليل ان عزيز الرخيص كيروج لاسقاط ولحذف الفصل 489 من القانون الجنائي المغربي. وفصل 489 ينص على معاقبه يعني المثليين اللي كيمارسوا الجنس مع بعضياتهم. عزيز الرخيص قال لك لا سيدي خصنا نخليهم يمارسوا الجنس مع بعضياتهم، خاص الدوله ما تتكلمش معاهم، وخاص هذا الفصل نحن نناضل من اجل اسقاط وحذف الفصل 489. راه عندي الفيديو غادي نحطو لكم وتسمعوها. اللي كيقول لي لا راه راجل واحد المساله واحد بهذه المواصفات الهملاويه لا يمكن باي شكل من الاشكال انك تجي وتقول لي لا راه غاديين باش يقوموا بتحرير يعني الله يجازيكم بخير. هنايا نكونوا منطقيين شي شويه. فاقد الشيء لا يعطيه، فاقد الشيء لا يعطيه. واحد المساله اللي ضحكاتني وشفتها وانا كنشوف هذا الفيديو، لانه كنركز على ادق التفاصيل، فبالي واحد الخاتم ديال المارياج عند عزيز الرخيص اللي هو هذا اللي كتشوفوه الان في الصوره. انا نتذكر لانه ذاك النهار كان قال الحميد الهدماوي زينغو ورينغو، قال الحميد الهدماوي قال له ودي راه انا خفنا وجميع الاشياء اللي هي ثمينه عندنا خليناها، خفنا لا ياخذوها لنا او يسلبونا منها. وبالتالي قال لي انا لدرجه انه هو الخاتم قال لي ديال المارياج حيت عزيز عليا انا راه خليته في الدار. قال لي انا راه خليته في الدار. والكذاب هو بالله عليكم والله الا مسيلمه الكذاب، بالله عليكم واش كذاب ولا لا؟ ها الخاتم ديال المارياج، ها نتوما سمعوش كيقول الحميد الهدماوي ان حتى الجانب المالي ما هزيناش معنا، واي حاجه عزيزه على شي واحد قلنا لهم ما تهزاش. واخا عزيز لان يمكن يديوها. انا كذلك ربما غتشوف يدي انا حتى لاباك ديال المارياج ديالي ما بغيتش نهزها معايا لان عزيزه عليا بزاف، دونك خليتها في الدار ترجع لها. ان حتى الجانب المالي ما هزيناش معنا، واي حاجه عزيزه على شي واحد قلنا لهم ما تهزاش. اذا كيف ما لاحظتوا الاخوه الكرام، هاد الناس قمه نفاق، قمه الكذب، لا يريدون خيرا بهذا الوطن، يريدون الاساءه لهذا الوطن. كيبان لهم الشارع المغربي يغلي، هو كيقول لك لا خاص الشارع المغربي يزيد يضغط على اساس ان هاد الناس هادو يتم التحرير ديالهم. وبكل وقاحه عزيز الرخيص هذا الباسبور ديال المملكه المغربيه لا لشيء الا انه يحاول ان يحشر يعني بوريطه في الزاويه، باغي هو يحشر ناصر بوريطه في الزاويه، انه يحطه امام امر واقع. واش فهمتوني ولا لا؟ اصلا هذاك الباسبور ديال المملكه المغربيه، هذاك جواز السفر ديال المملكه المغربيه هو شرف العزيز الرخيص، ماشي عزيز الرخيص اللي شرف ليه. اللي ذاك النهار كيقول لهم بانه هو معاه تقرير المصير في مساله الصحراء المغربيه. اخوة الكرام،
هاد الناس كتحرقهم الآية الكريمة بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذ قال إبراهيم لربه رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات، صدق الله العظيم. يا رب اللهم اجعل هذا البلد آمنا، ربي لا تجعل كلامي هذا صيحة في واد ولا نفخة في رماد. استودعكم الله الذي لا ولن تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.